بسم الله الرحمن الرحيم. إلهي كيف أدعوك وأنا وكيف أقطع رجائي منك وأنت عند. إلهي إذا لم أسألك فتعطيني فمن ذا الذي أسأله فيعطيني. إلهي إذا لم أدعوك فتستجيب لي فمن ذا الذي أدعوه فيستجيب لي. إلهي إذا لم أتضرع إليك فترحمني فمن ذا الذي يتضرع إليه فيرحمني. إلهي فكما فلقت البحر لموسى عليه السلام ونجيته، أسألك أن تصلي على محمد وآله وأن تنجيني مما أنا فيه وتفرج عني فرجا عاجلا غير عاجل بفضلك ورحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.